الحمد لله الحمد لله الحمد لله، ألف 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 مبروك لكل أهلاوي. أنا قلت أمس والله الاتحاد أنا ما خاف منه، الاتحاد دائما بوابة للعبور، والله على مدار الزمن يكون الأهلي في أسوأ حالاته، الأهلي في أخص حالاته، الاتحاد ما يقدر يفوز عليه، ما يقدر. قلناها وحنقولها وحنزيد. شكرا لعيبة الأهلي، شكرا جمهور الأهلي، شكرا كل من يحب الأهلي، شكرا هارد لك للاتحاد، فريق كبير يحترم. هارد لكم، تعوضونا في الأيام القادمة إلا أمام الأهلي. لا أقول لكم وقفوا عند الأهلي، وقفوا رغم إساءتكم بكلمة سيئة لكم في التيفو اللي أعلنتوه اليوم، إلا أنه الأهلي رد عليكم في الملعب، وهذا هو الأهم. شكرا لعيبة الأهلي، يعطيكم العافية وألف مبروك، ومن هنا سوف نبدأ. رجعنا صغير جدا لوضعه الطبيعي. اهو قدامكم صغير جدا رجع لوضعه الطبيعي. هنا كبار جدا يا حبيبي. القم يا ابو بقلاوه انت وياه، القم. الف مبروك حبايبي الهلاويه، الصغير يبقى صغير والكبير يبقى كبير. هيا شيل ودي، يلا يا صغير، ارجع يا صغير. كون انتو جايين تلعبوا، اهلنا قوه وما راح تغلبوا. انا مش قلت لكم اليوم الظهر، قلت لكم راح يكون نجم المباراه هذا اللي تقول عنه انه فاشل، مندي فاشل وما ادري شلون، وفيرمينيو اليوم نجم المباراه، وفيجا نجم المباراه. هيا اتحاديه، الله يستر عليكم. هيا هناك. السلام عليكم، نفرح مع بعض ونكيد العوازل. مبروك اليوم، يا سلام، هذا الافراح الاهلاويه. طيب يا ملكي، طيب تلبس قناع، طيب ياهو، هذا هو الملوك. الملكي لما يلعب في الميدان يثبت جدارته. شكرا لعيبه النادي الاهلي، شكرا الاداره، شكرا رقم 12 الجمهور النادي الاهلي. اليوم الاهلي قدم مباراه لكل من استصغر النادي الاهلي. رجع النادي الاهلي الى مستواه فعلا. احنا قلنا الاهلي راجع، يجدد الموجع، وهذه اول بدايه في جمهور الاتحاد اللي كانوا مستصغرين النادي الاهلي. اليوم صراحه اثبات ان الاهلي كعبه عالي على الاتحاد في جميع المقاييس. احنا كجماهير نرفع راسنا بهذا النادي. ذيك الايام صارت عينا وعكه، ولكن رجعنا الى مستوانا. كيف لهم مكسمه معانا؟ كان اليوم يمكن اقل شيء سجلنا 6 ولا 7 نتيجه تاريخ. وانتهى ديربي الغربية. مبروك يا ملوك، سويتوها وقدمتوا مستوى المشرف اللي يبيض بالوجه. بصراحة الأهلي كان ند قوي للاتحاد، والاتحادية اليوم ما كانوا في يومهم. مدرب الاتحاد كان بإمكانه يلعب بطريقة غير الطريقة اللي لعب فيها قدام الأهلي. كان بإمكانه يفعل الأطراف، كان بإمكانه يستغني عن واحد من المهاجمين سواء بنزيما او حمد الله ويقوي الوسط اكثر واكثر، لكنه اصر على انه يلعب مع العمق وضاعت عليه المباراه. مبروك يا ملوك وحظ اوفر لكم يا اتحادي. في ديربي جده الاهلي يفوز على الاتحاد 1-0 بهدف فرانك كيسيه. مباراه كبيره، مباراه قويه سيطر فيها الاتحاد، ولكن الاهلي كان ليه الكلمه العليا في مسرح المباراه. الاهلي عمل مباراه كبيره، الاهلي كان بيدافع وبيلعب على الكاونتر اتاك. الاهلي عنده ساحر اسمه رياض محرز، كان بيبدع في الملعب النهارده، عمل لقطات جميله حلوه وجابوا 3 نقاط غاليه بعد اداء مخيب للاهلي الفترات الماضيه. الاهلي بمكسب النهارده بيصلح كل حاجه. الاتحاد يفشل في الفوز للمباراه الثانيه على التوالي، تعادل المباراه الماضيه في الدوري وبيخسر النهارده الديربي امام الاهلي في مباراه جيده جدا جدا. النهارده تألق مندي اللي كان عليه انتقادات كبيره جدا الفترات اللي فاتت، لكن مندي النهارده بيثبت انه حارس قوي وبيتألق في المباراه وبينقذ مرمى الاهلي من كذا فرصه. الاتحاد ما كانش بيلعب بقوه، الاتحاد كان بيلعب بهدوء غير طبيعي، هدوء غير معتاد. اللعيبه مش احسن حاجه. حمد الله النهارده مش موجود، حمد الله النهارده واحده من اسوأ مبارياته. كونرادو، رومارينيو، الفريق النهارده ما كانش في احسن حاجه. حتى كانتي وفابيانيو الامور ما كانتش في افضل حال، الوضع كان صعب جدا. في المقابل زي ما بقول لكم مندي كان متالق، البريكان كان عامل ماتش هايل جدا، صنع هدف فرانك كيسيه في الشوط الاولاني، وفرانك كيسيه لعيب هايل. زي ما بقول لكم النهارده الاهلي قدر ياخد 3 بونت وقدر يقفل المباراه بشكل جيد وبيلعب على الكاونتر اتاك، وعنده محرز يقدر يقف على الكوره بشكل جيد ويقدروا يعملوا التحولات من الدفاع للهجوم بشكل جيد، عكس الاتحاد
اللي كان واضح ان في حاجه غلط، وفي غلط في التاكتكس بشكل كبير جدا عند نونو سانتو الفترات الاخيره. يعني النهارده محرز تعب هوساوي بشكل كبير جدا، ما كانش قادر عليه، ما كانش قادر يسيطر على الجبهه بشكل كبير، ومحرز كان بيعدي زي ما هو عاوز وبيلعب كعوب، بيلعب كور هايله جدا صراحه، حاجات ممتعه للجماهير. برضه من ضمن علامات الاستفهام هو كورونادو ما كانش احسن حاجه في الملعب، ولكن خروجه ونزول العمري ضعف الاتحاد بشكل كبير، والامور بقت صعبه جدا صراحه، والدفه كانت بتميل بشكل كبير جدا لصالح الاهلي اللي كان مركز بشكل كبير، والحكم ادى 12. الحكم كان بيدي كروت صفراء كتير قوي في المباراه، خرج الكارت الاصفر كذا مره الحقيقه بشكل احيانا كان بيبقى غير مبرر يعني، ولكن بيدي 12 دقيقه وقت بدل ضايع. وفي الوقت الضايع كريم بنزيما في اخر لحظات المباراه بيجيب هدف، ولكن الكوره بتحسب تسلل. الاتحاد في وضع سيء، الاتحاد والاهلي في نفس عدد الرصيد من الاهداف من النقاط، الاثنين عندهم 19 نقطه، هما الاثنين زي بعض في النقاط بالظبط في المركز الرابع، وهو نفس عدد رصيد نادي النصر، ولكن النصر يتفوق على الاثنين انه جايب اهداف اكتر. الاتحاد في مأزق، الاتحاد المباراه الجايه، المباراه عنده مباراه في دوري ابطال اسيا تقريبا مع القوى الجويه، ولكن المباراه بعد كده في دوري روشن مباراه قويه جدا امام التعاون اللي ماشي بشكل اكثر من رائع هذا الموسم. مطب كبير جدا هيقع فيه نادي الاتحاد بيخسر المباراه زي ما قلت، بيفشل في الفوز للمباراه الثانيه على التوالي، عكس الاهلي اللي بدا يظبط اموره وبدا مكسب النهارده هيفرق معاه كتير جدا للي جاي. فيرمينو علامه استفهام، مش ده فيرمينو او مش ده اللي الاهلي مستنيه بكتير. اعتقد يعني وجهه نظري الشخصيه المتواضعه ان لو كان عمرو السومه موجود في الاهلي كان هيدي مردود افضل بكتير جدا من فيرمينو، وكل واحد وليه وجهه نظره. الف مبروك لكل جماهير الاهلي السعودي، وهارد لك لجماهير نادي الاتحاد. الف مبروك لعشاق الاهلي، الف مبروك على الفوز الرهيب على غريمنا نادي الاتحاد. يستحق الفوز الاهلي بكل جداره، ما ادري ايش اقول، لكن اقدر اللي اقوله المدرب عاد الى ترجيح عقله وتصحيح اخطائه، ومندي ارفع له القبعه، افضل لاعب في المباراه اعتبره. شكرا لجميع اللاعبين، شكرا بدون اي استثناء، كانوا رجال، كانوا قد المسؤوليه. الاتحاد فريق كبير لعب المباراه، لكن اليوم الاتحاد كانه مبني، نزل المباراه. ما ادري صراحه مو الاتحاد اللي نعرفه، لكن ما صح الا الصحيح. عرف مدرب الاهلي كيف يخنق الاتحاد وكيف يلعب له ند بند، ما تجرأ، ما فتح اللعب قدام الاتحاد لانه عارف عنده هجوم ضارب. لعب بكل عقلانيه، لعب بكل باتزان مدرب الاهلي. ما اقدر اقول ما صح الا صحيح. توقعت التعادل، توقعت فوز الاهلي ايضا، او فوز الاهلي، والحمد لله جابوها الابطال من افواه نمور الاتحاد. اليوم النمر الاتحادي كان مخدر امام اعاصير النادي الاهلي ورزانه دفاع الاهلي ووسط الاهلي. كل الاهلي لعبوا اليوم ككتله واحده، كثقل واحد في نص الملعب، قفلوا جميع المنافذ للاتحاد. الاتحاد كان مخنوق لانه ما عنده اجنحه يقدروا الحل، يغيروا الحل من العمق الى الاجنحه. الاهلي عرف هذا الشيء، عرف يقفل على الاهلي، بالذات روما. كورنادو عرف يقفلوا عليه، اتعطل بنزيما وتعطل حمد الله اليوم مو في يومه، الحاضر الغايب حمد الله. اشكر الجميع على هذا، ما اذكر اي اسم صراحه، اذكر جميع لعيبه النادي الاهلي اللي صراحه امتعونا في هذه الليله، امتعونا بلعب عالمي، ما اقدر اقول محلي. وصلوا رساله للعالم انه الاهلي وجماهير الاهلي تلعب كوره جميله، كوره عالميه. ايضا ناصر في ذلك شقيق نادي الاتحاد صراحه، ولكن الاتحاد اليوم مخدر، واكد لم يظهر بالاتحاد اللي نعرفه. هارد لك نادي الاتحاد، ظهور مباراه جميله، مباراه ما فيها اي مشاكل، ما فيها اي اضطرابات داخل الملعب ولا خارج الملعب باذن الله. مباراه تدل وترسل رساله ان الكره السعوديه تعانق العالميه، وان الكره السعوديه وصلت الى العالميه ان شاء الله. وما اقدر اقول فالكم برضو الاتحاديه تصحح بعض الاخطاء، فالكم اسيا باذن الله نتمنى لكم هي، والعالميه برضو نتمنى شقيقنا نادي الاتحاد. ولكن اليوم ما صح الا الصحيح، وهذا هو الاهلي، هذا هو الاهلي زي ما انتم شايفين. الان بيشيلوا مندي، راح رصوا هذا مندي،
بطل كان اعتبره نجم المباراة. نجم المباراة اليوم مندي صراحة انا اعتبره. شكرا للجميع، شكرا لإدارة نادي الأهلي، شكرا للجهاز الطبي، شكرا للجهاز الفني، شكرا لجماهير الأهلي العظيمة اللي خرجت اليوم وهي رافعة راسها بهذا الانتصار على شقيقهم نادي الاتحاد. وهارد لك نادي الاتحاد، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. مبروك، ألف مبروك للملكي النادي الأهلي. أسأل الله العلي العظيم أن يتم علينا الأفراح بإذن الله في هذا النادي العظيم الملكي. ألف ألف مبروك. شكون انتوما؟ جايين نلعبوا